نفس بشرية، وإن فيها إقبالا وإدبارا وفيها النشاط والكون، وإن من النفوس من لا يسلكنا إن الطريق، ومن النفوس من لا يعلمنا ويهدئها إلى إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم كل هذه الإقبالات فيتناول من الوطن بل وقد وقع على الكثير يعلمون أنه وحده يتبعون هذا النبي صلى الله عليه وسلم مع حبيبه الله تعالى والذي يبيننا أمر الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من قال لا اله الا الله ثم مات على ذلك الا دخل الجنه قلت وان تناول سرقه قال وان تناول سرقه قلت وان تناول سرقه قال وان تناول سرقه قلت وان تناول سرقه قال وان تناول سرقه فلا بد ان تكون رضي الله تعالى عنه والقران في تلك القصه يدعو صلى الله عليه وسلم على التوحيد الإقناع والعملي واستخدام الحوار. كان النبي صلى الله عليه وسلم مقاتل وعمل الإنسان ومن كلامه صلى الله عليه وسلم حتى علم الذي بذلك موجود من المال التي لا يستحمله الإنسان فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم علم وكان فيقول إن بدل شابا أمام النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله فينا من جسنا فأقبل النبي منه أسأل وقال من نحن فقال كل من قال عن النبي قال أقبل من قال لا والله تعالى النبي عن البلد قال والناس جميعا يؤمنون بإذن هذه قال أفحكم لمن قال لا والله يعلم الله أعلم من الأسباب قال والناس جميعا يؤمنون بذلك قال أفحكم لمن قال والله يعلم الله من الأسباب قال والناس جميعا يؤمنون بذلك قال أفحكم لمن قال لا والله يعلم الله بذلك قال والناس جميعا يؤمنون بذلك قال الله عليه وقال اللهم صدقه وقاسم قلبه وحسن قلبه لأن يرد على ذلك ولم لا شيء من زمن هذا الوقت قال صلى الله عليه وسلم يدعى بالخلاف والإيمان والإيمان على الوسائل والمتدربين على المعصية فأما الذي على ذلك ومن تؤمن بمن يشرك الله وصنع على المعصية فإن من حديث عشاء وزرع لهم الشريف يمكن حديث على الشباب المغرب وهذا والإنسان وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله يحب مثل ويؤتي على ما لا يؤتي على العلم وما لا يؤتي على ما سواه لذلك سلف من النبي صلى الله عليه وسلم في متعاون بما يدعون والمعتدين على رب المعصية حتى الجاهلين والتعاون بأحسن الأصول وأقرب العباد وليس عليه على ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتالي والتعارف الذي جاء أن المسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان المسلم بحمده كيف كان رسول صلى الله عليه وسلم وكيف تعامل معه وجد لنا ذلك عن سيدنا رضي الله تعالى فقال بينما نحن في المسجد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاء أعرابي فقام يدعو في المسجد فقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسلمون دعوه أبدا حتى ذلك ثم يشهد صلى الله عليه وسلم فقال إن هذه المساجد لا يصلح شيء
إنما هي ذكر الله تعالى عز وجل والصلاة والسلام على القرآن أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر وتذكرنا فجاء بقول من أشهد عليه منزل إلى ذلك المسلم قال تعالى النبي صلى الله عليه وسلم مع ذلك قال وكيل ذلك وإن لم يكن أول ذلك قاتل حتى مهما حاجة وأمر صحابه يسلمهم حتى يدرك حاجة خشية أن يكون ذلك وهذا هو حكمة المسلمين ومن حكمة وعلم المصطفى على تعلمه أما إن كان عربي أيضا النبي صلى الله عليه وسلم معلما قرأت من دينه ما يعرف الإنسان من الخطة والحسية وإنها لا تسلم بكل بال الكلام أما أن النبي صلى الله عليه وسلم الوظيفة الأساسية من مسائل كان النبي صلى الله عليه وسلم والمريض الحسن وما أقول في الإسلام أقول قولي هذا واستغفر الله ولسائر المسلمين والمسلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.